وفي عام 1884 في ألمانيا. شنو هاجر شنو؟ اليوم تقرأ أنا. شو تريد؟ والله هيك جيت. هلا بيك. ها شنو؟ هذا ابوك. شنو اسمع يلا اضعيك هذا مثلي. ها شنو؟ فراغات يمه. ها شنو؟ ها تعالي. ها شنو؟ هاي الكتلة. ها شنو؟ والله ما ادري. شو تريد هسه انت؟ هاي هذه الفراغات. قوم منا، اريد اقرا ما الخلق. تقرا وتتعب الروح. شنو النتيجة؟ الله. دور الشهادة اليوم كلش عتيق. معطوط واعرفك زين ما جاوب عليك. اقرا واتعب الروح وانجح وراويك. انا زعطوط؟ ايه. شوف الزعطوط ايش راح اسوي. مداكم مدوجك اثول. شو اسوي له اليوم؟ شو اسوي له القهوة زعطوط؟ ايش راح اسوي بيك؟ وفي فرنسا عام 1884. كتبنا انشاء حساب بلوعه بلوعه. لحظة يجي اخوي، اقصد دلوعه دلوعه. فعل ذلك. مرحبا حبيبي. الاجتماعي الذي نادى وجوب تركيب مراحب. أول مرة تجيني بنية خاص بهالوقت. كيفك؟ قلبوشتي رد علي. دلبوشتي، شنو هاي دلبوشتي؟ هاي لغة فرنسية. هلا وغلا، نورتي. أنت مرتبط لو حديقة. مرتبط. ما مرتبط. ويلي وين الله وهلك بيا يقبلون. أنا بدي أعترف لك بشي، أنا أحبك. الله يلا. أويلي وأخيرا قالها، قال أحبك قالها. حياتي حبيبي قلبوشتي. أويلي اشتغلت البصمات يابا.